فتة بالخل والثوم على طريقتي، وعشان اعملها بقى جبت نص كيلو من اللحمه، وكان عندي حله فيها ميه مغليه على النار، نزلت فيها باللحمه وسبت اللحمه لحد ما بدات تطلع الريم بتاعها. شلت كل الريم اللي طلع على وش الشوربه، وبعدين بدات اضيف التوابل اللي عندي: فلفل اسود، مستكه وحبهان، وكمان ورق لورا وبصلايه متقطعه 4، وسبتها تستوي. بعد كده عشان اعمل الصوص بتاع الفته، جبت معلقه من الثوم المفروم وشويه من الكزبره الناشفه، قلبتهم مع بعض، واول ما بداوا ياخدوا لون ذهبي نزلت عليهم بنص كوبايه من الخل الابيض، وبعدين ضفت عليهم عصير الطماطم ومعلقه من صلصه الطماطم، وكمان ضفت ملح وفلفل اسود، وسبتها تتسبك على نار هاديه. وعلشان اعمل احلى شويه رز للفته، جبت حله على النار، حطيت فيها معلقه كبيره من السمنه البلدي. اول ما دابت نزلت عليها بكوبايتين من الرز المصري المغسول، ومعلقه صغيره من الملح، وكوبايتين من الميه. جبت الرز كده مع السمنه، وبعدين ضفت عليه الميه، وبعد كده بيستوي تسويه الرز العادي. وهنا طبعا كنت بوريكم ان انا حمصت العيش، ممكن تحمصيه في الفرن، وممكن كمان تقليه في الزيت، انا قليته في الزيت. واخر حاجه هعملها هنا هي التقليه او الدقه اللي بحطها في الاخر: معلقتين من الزيت عليهم معلقه من الثوم المفروم، واول ما يبدا تشمي ريحه الثوم بنحط ربع كوبايه من الخل، وبعد كده بطفي عليه. علشان اجهز بقى طبق الفته، حطيت شويه من العيش المحمص وعليهم شويه صغيرين من الشوربه، مش كتير علشان العيش ما يبقاش طري قوي، وكمان ضفت الرز بقى بعد ما حطيت الشوربه، وكمان بعدها حطيت معلقتين 3 كده من الصوص. وهنا اللحمه ضفتها في الاخر، ممكن تحطوها تتحمر شويه في الفرن، وممكن لا. وبس كده، جربوا الفته بطريقتي، ومتاكده انها تعجبكم. جربوا وقولي رايكم.